السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير وبخير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. نهار جديد وفيديو جديد. جبت لكم اليوم همزه رائعة، عبارة عن سيارة كما كتشوفوا عائلية وكبيره ونقيقيه، والثمن همزه. هذا رقم الهاتف هو ديال صاحب السيارة مباشرة، يتواصل معاه. هذا الرقم اللي حاطه على الفيديو. المهم انا صورتها لكم ب les détails ديالها كاملة. هاد السيارة رائعة، خدامه كلشي فيها خدام وبحجم عائلي كما كتشوفوا من الداخل مازال نقيقيه. النوع ديال هاد السيارة فيات دوبلو كما كتشوفوا، هي في الصورة.